يسعدك يا boss، ما تتركنا boss. اي حالات طارئة تعلي. يعني مفكر هيك هيجيكي مستوى هسا؟ تنشوف مستواكي هلا. سوسو الله يسعدك يا سوسو، الحمد لله رب العالمين. تمام تمام يا سوسو. انجي تتوقع انه يجيكي مستوى اشد خط؟ يلا خلينا نجرب، لانه صار اسم الله صاروا كثير كثار. انا شايف 550 واحد على ال live، انا شكله مش راح يجيب لي الحلقة الأخيرة غيرك يا انجي. استني تنشد خط نشوف. على 1000 يا جماعة الخير، ما بدنا غير 1000. ما شاء الله 617 مشاهد. خلص اموري تمام. بص بص امورنا تمام. بدنا نشوف هسه شو بده يطلع مع حلا انجي. ليش؟ ليش؟ وهسه راح ياخذك معه على المزبوط. استني شوي تنشوف مستواكي. كأنه بص حبيب قلبي كفو. يا سلام يا سلام. واجانا كمان خفاش، واجانا boss، واجونا اثنين ثلاثة. والله انا شكلي راح اولع التانجو الليلة هيك، العلم عند الله. يسعدهم اللي بيحبوني انا، يسعدهم اللي بموتوا في عوامل روحانية. كلها اشتغلت اليوم. حبيب قلبي خفاش يسعد قلبه. انا انجي شو طلع في ناس بتحبني ولا لا؟ هلا وقت انا اكون عم بدعم العالم، طبعا العالم غصبا عنها بدها تدعمني، لانه اذا انا عم بدعمهم بسيارة اكيد هن حيدعموني بسيارة. طب احلف لك يمين بالله. ايه، من اللي دعموني ولا واحد في حياتي دعمته ولا بعرفهم. هاي كلها محبة من الله يا انجي. حبيب الله انخرب بيتي. مين اللي اجانا؟ الله اكبر يا جماعة الخير. انا بدي الحكم ينتهي على 1000. انا بديش دعم. ميرسي يا قلبي، thank you. استغفرك واتوب اليك يا رب. بدناش نخسر الزلمة هلا. من اول ما مسكت تليفوني الثاني بس نطلت. من اول ما مسكت تليفوني الثاني هذا ال boss، هذا نعمة من الله اجاني، نعمة من الله اجاني عشان اثبت وجودي، نعمة من الله اجاني. هلا حتنزل لي سيارة حمراء. خلينا تنشوف. ما اتوقع انه راح ينزل لك شيء. حظك اليوم انت مظافر يا مهند. والله لسه حبيبي والله. مين هذا يا اخوان؟ ليش انا حظي زي هيك؟ طب خلينا نبصوا بس مين بينزل بيجي معها هاي البني ادمه؟ Guys سيارة حمراء please please guys، سيارة حمراء. وربي يا كس إن يا كس، وربي يا بص انك وفو كفو. بلشنا نخبص الساعة عندي 2 بالليل. وربي يا بص انك انت زلمة. هي كبيرة 10,000 هي بس، هي كبيرة. واحد شحن له ب50 دولار وجاي يهت علي فيهم. هي كبيرها. Guys خلاص ما بدي اخسر. انتهينا؟ Guys لا ما بدي اخسر، لا. يعطيك ألف عافية، يعطيك ألف عافية يا رب، يعطيك ألف مليون عافية يا رب. آخ يا أخي مسكينة، ولا حكم أخذت علي لحد الآن يا جماعة الخير. عيوني يا محمد مقن يا ميدو، استنى يا ميدو خلينا نحكم. استنى يا ميدو، أنا مش فاضي يا ميدو، بسموها في الإنجليزي I'm busy. إيش يعني I'm busy؟ أنا الحون هذه فلوس ناس جلدها. من عيوني يا محمد. انجي. ايه. الحكم الأول. ايه تغيري ثيابك. لا انت قبل شوي غيرتي، جاي تضحكي علي فكيتني اهبل. استني شوي. الحكم الأول. انت بتلعبي احكام دائما ولا لا؟ الصراحة لا، مش كثير انا. ما طيب بحب. من اليوم لازم نعودك على الاحكام، تمام؟ okay. تمام. راح اسوي اول شغله بتصير بحياة التانجو. شو حابة تحكمي على حالك انت؟ شو حابة احكم على حالي؟ بعد اذنك بس طبعا اذا اعجبني الحكم بقتنع فيه. ايش هو؟ اكتب اسمك هون على خدي. تقدر تكتب اسم بوس كونه هو الداعم لإلي. لا، ما بكتب اسمه. لهالدرجة بتحبيني انجي؟ اكيد بحبك، ما انت خيي. حبيبة قلبي، الله يرضى عليك يا رب. بس بعد اذنك طبعا، يعني انه خلص، يعني البنت طلعت بتحبني. طيب حكم تاني. مشكلة صاروا 710 مشاهدين، بقدرش اضرب احكام عالية يا جماعة الخير. في عندنا 710 مشاهدين، فهمني يا بص، يستر عليك يا زلمة، شو الحظ اللي انا فيه. وانا يا بطلع live بطلع الا 4 مشاهدين، بضل ساعة كاملة رايحين جايين، الا 700 نطوا لي مرة واحدة. شو بدنا نحكم عليها هاي انجي؟ والله انجي حيرتيني اقسم بالله. والله يا اخوان الله يحط حدا في الموقف اللي انا فيه هسه. طب كل واحد يقول حكم وانت شوف حكم اللي بيعجبك. بيطلع لهم مش اي حدا ما دعمش، ما بيطلع له، اللي بيطلع له ممكن ميدو، ممكن بوس، ممكن مين الشاب الثالث نسيت شو اسمه. هم هدول اللي بيطلع لهم يحكوا. بص قلبه طيب شكله هذا البني ادم، بقول لي دائما سامح سامح سامح، قلبه طيب هالبني ادم. إيه، شفتي سامح. خلص سمح. ميرسي بوس. قبل ما نشد خط يا اخوان كانوا يدعموها، قبل ما نشد خط كانوا شادين حالهم، من اول ما شديت خط فيش مستوى. تتذكري؟ تتذكري؟ حتى نفوت private. وين private يا بنت الحلال؟ بعرفش علي private، انا بحياتي ما فت private. يقبرني ربك انجي. انت بص ايش وانا بشدك، انا بفتح private وانا بشدك لعندي. يعني انت هناك راح تفوزي؟ لا انت خليك، انا حسكر وانا بشدك لعندي وانت بتقبل. انا فاهم عليك، بس انت فكرك هناك بال private انك راح تفوزي علي؟ ايه ايه. بص.